والله الا البنات الا دايخه مع الرحيل، وحق الله العلي العظيم. والله اختي انا ما نكذبش عليك، طلع ليا الرحيل في راسي، والله عييت، ما بقاتش عندي الطاقه. والله حطيت انت شوية ديال قهوه، كنشرب قهوه، ما فيا ما يفطر ولا ما يفطر، وحق الله. حطيت شوية ديال السفوف، ها هو يونس فطار، خدا البيض خدا. انا ما كنفطرش بالبيض، هذا الشيء دار كاشير ما كيعجبنيش. الزيتون، الزيت ما عنديش معاه، وحق الله. عاوتاني ولفت هنايا، ولفت. المهم البنات، بغيت نبيع هاد les fauteuils هادو، زعما اللي كتاب ليها، ما سخيتش بهم والله، والله ما سخيتش بهم. هاد الفوطويات اللي جالسة عليهم ما سخيتش بهم، عرفتي ضروني في خاطري والله. غادي نحيدهم، والله كنت دايرة لهم programme، غنخليهم، غادي نديرهم في بيت النعاس. ساعة منين خديت العبار ما لقيتش العبار، هو العبار للاسف. المهم اللي باغا تشريهم قريبه حدايا تجي تاخذهم.